عسلامة مرة أخرى. هذه الفيديو الثانية في الكونتينيتي. دونك باش نشوفوا فيه البارتي قلتلك الكونتينيتي فيه دو بارتي. البارتي الأولى خدمناها في الفيديو اللي فات اللي هي الكونتينيتي في انترفال ولا كونتينيتي سور الدومين دو كونتينيتي قصدي. دوزيامون دونك هنا نشوفوا لا كونتينيتي اون ان بوين اون اكس زيرو كوا. دونك نفس الشيء لهنايا كونتينيتي في بوين اون فا كالكولي une limite ou bien calculer des limites. كيف في البارتي هذه كونتينيتي في بوين فيها زوز انواع. دونك نوع الاول دونك الفورم تاع الفونكسيون اللي يعطيه لنا باغ اكزومبل اف دو اكس ايغال يعطيك اكسبريسيون سي اكس ديفيرون دو اكس زيرو ويعطينا اف دو اكس زيرو ايغال عدد ايغال ال ايغال 3 ايغال اللي تحب انت. باش نشوفوا لهنا اف كونتينيو اون اكس زيرو دونك نجي لهنا نقول اف اي كونتينيو en x0 si et seulement si la limite de f de x lorsque x tend vers x0 égale à L اللي هي في الأصل f de x0 وقت نقولوا إن الفونكسيون continue في البوان هذه. exemple نحاولوا نخدموا حتى فورم تاع exercice. مثلا يقول لنا la fonction f de x égale à x au carré moins 3x plus 2 divisé par x au carré moins 1. ويقول لنا راهو f de 1 égale عدد alpha. ما نعرفوش عليه قداش. La question déterminer alpha pour que f soit continu en 1. La réponse اش قلنا في الكور؟ قلنا باش تكون f continue en x0 الاكس زيرو نتاعنا بيان سور لهنا هي 1 يلزم الليميت دو f دو x وقت اللي x تمشي لل 1 ايكال f دو 1. هنا عطاونا بالمعكوس يلوج على f دو 1 يلوج على الفا هذه اللي يحكي عليها. يلا نبداو بالدوني. دونك اش قال لنا؟ قال لنا يحب f continue en 1. يلا نبداو به f est continue en 1 في الكام تاعنا si et seulement si la limite de f de x lorsque x tend vers 1 égale à f de 1 ou le f de 1 اللي هنا كويت égal هي alpha. Donc هنا on va calculer une limite la limite de f de x lorsque x tend vers 1. يعني نجيو نخدموها la limite de f de x lorsque x tend vers 1 كويت égal هي la limite lorsque x tend vers 1 x carré moins 3x plus 2 divisé par x carré moins 1. يلا ناخدو ليميت عادي x tend vers 1 donc 1 au carré c'est 1 moins 3 fois 1 c'est moins 3 donc 1 moins 3 c'est moins 2 plus 2 moins 2 plus 2 c'est 0. نفس الشيء لنا 1 au carré c'est 1 1 moins 1 c'est 0 donc 0 sur 0 c'est une forme indéterminée. forme indéterminée يلا مع بعضنا في ساعة نحاولوا نذكروا مع بعضنا الفيديو اللي خاصين بالليميت. دونك شنو نوع هذه؟ عندك فونكسيون راسيونيل اللي هي بولينوم على بولينوم في عدد مش في الانفيني مش في البلوس الانفيني وفي الموان الانفيني نلقاوها فورم انديترميني. دونك ديريكتومون فاش باش نخمموا في الفاكتوريزاسيون. يلا نعملوا فاكتوريزاسيون بيان سور باش ناخذ البسط وحده والمقام وحده. دونك باش ناخذوا x carré moins 3x plus 2 دونك نلاحظ لهنايا a plus b plus c égale à 0 معناها x1 égale à 1 x2 égale à c sur a. ولا فما رومارك عطيتها لكم وقتها في الفيديو ترى نحاولوا نخدموا به. احنا لقينا انه لهناك عملنا الليميت طون فير 1 لقينا هذا 0. شو معناها 0؟ معناها ال 1 est une solution donc x1 égale à 1 واحنا نعرفوا انه x1 fois x2 égale à c sur a معناها بطريقة اخرى x2 اكوات égale هي c sur a sur x1 في الكام تاعنا هي c sur a sur 1 دونك اللي هي c sur a اللي هي 2 sur 1 sur 1 اكوات égale à 2. دونك الفاكتوريزاسيون ديريكتومون égale à a اللي هي 1 fois x moins x1 donc x moins 1 fois x moins x2 donc x moins 2. بالنسبة للدينوميناتور x carré moins 1 x carré moins 1 نجمو نكتبوها x au carré moins 1 au carré donc هو a carré moins b carré البرودوي remarquable a moins b fois a plus b.
نرجعوا للليميت. Alors la limite lorsque x tend vers 1 de x au carré moins 3x plus 2 divisé par x au carré moins 1 هي la limite lorsque x tend vers 1 de x moins 1 fois x plus moins 2 divisé par x moins 1 fois x plus 1. C'est la simplification. X moins 1 divisé par x moins 1. Et là, on va بال 1 توا. 1 moins 2. 1 moins 2, ça fait moins 1. Et 1 plus 1, ça fait 2. Donc, le résultat est égal moins 1 sur 2. Alors, في الكا هذية f وقتاش continue en 1. F est continue en 1 si et seulement si f de 1 égale à moins 1 sur 2. إن شاء الله تكون واضحة. Deuxièmement B. الفورم الثانية اللي تنجم تجينا فيها الكونتينيتي. Donc f de x يعطيك expression si x supérieur ou bien supérieur ou égal à x0. ويعطيك expression si x inférieur à x0. Donc ou égal يا تلقاها الفوق يا تلقاها من اللوطة واحدة فيهم. دونك في الكا هذه نتاع اكبر واصغر دونك هنا يولي عندك كونتينيتي ا دروات كونتينيتي ا غوش. شنو معناها؟ دونك احنا باش ناخذوا الار اللي هو هذا. دونك من الموان لانفيني حدكش البلوس لانفيني. هذه بالضبط هي الاكس زيرو. دونك العدد اللي جاي من يمين الاكس زيرو يتسمى ماشي للاكس زيرو من يمينها. دونك هنا اكس زيرو بلس والعدد كي يبدا على يسار الاكس زيرو دونك نقولوا الفونكسيون ولا الاكس تون فير اكس زيرو موان معناها الاكس ماشي الاكس زيرو من يسارها وهذه بالضبط هي الاكس زيرو. دونك كان تلاحظ كيف نقول عدد اكبر من الاكس زيرو عدد اكبر من الاكس زيرو اكبر من الاكس زيرو على اليمين ولا على اليسار. دونك اكبر من الاكس زيرو هو البارتي هذه معناها لهنا اكس appartient à l'intervalle في الكام تاعنا الاو يقال لنا دونك فيرمي اكس زيرو بلس لانفيني. وكيف يقول اكس اصغر من اكس زيرو دونك يحكي على البارتي هذه. alors اكس appartient à l'intervalle من الموان لانفيني حطيكش الاكس زيرو او في. يا ودي اللي عنده مشكله في اكبر واصغر باش يبدلها ديزانترفال على مستقيم مدرج وكا ما يقلقش. شو معناها اكبر واصغر؟ في الكان تاعنا وقتاش لا فونكسيون اي كونتينيو اون اكس زيرو دونك كما قلت لك فما كونتينيتي على اليمين كونتينيتي على اليسار. دونك سي لا ليميت دو اف دو اكس lorsque x tend vers x0 plus égale à f de x0 alors في الكا هذيا باش نحكي على continuité à droite. alors f est continue à droite en x0 si la limite de f de x lorsque x tend vers x0 moins نلقاوها قد f de x0 alors f نقولوا continue à gauche en x0. Donc باش تكون fonction continue en x0 tout simplement يلزم f تكون continue à droite et à gauche. On a si la limite de f de x lorsque x tend vers x0 plus قد limite de f de x lorsque x tend vers x0 moins نلقاوهم الاثنين قد f de x0 alors f est bien continue en x0. ناخذ exemple في الكا هذيا. ناخذ la fonction f de x égale à la racine de x plus 2 moins 2 divisé par x moins 2. هذه si x supérieur à 2. وناخذ égal à 2x au carré moins 5x plus 3 divisé par 4 fois x moins 1 divisé par 4 fois x moins 1 si x inférieur ou égal à 2. On va étudier la continuité de f en 2. دونك احنا باش ناخدو لهنا مادامها supérieur inférieur نشوفو continuité à droite continuité à gauche والاثنين باش يتقارنوا ب f de 2. donc f de 2 واش نلقاوه هنا 2 او égal à 2. دونك نحاول نعمل لك المستقيم المدرج كالعاده. دونك هذه موان لانفيني حطيكش البلوس لانفيني هذه 2 بالضبط.
دونك هذا يمين 2 بلس وهذا يسار 2 موان. قلنا أكبر من 2 معناها x appartient à l'intervalle من 2 حتكشي لبلوس l'infini supérieur strictement donc ouvert inférieur ou égal à 2 donc x appartient à l'intervalle من الموان l'infini حتكشي ل 2 fermé لهنا خاطر او égal. f de 2 اللي باش نقارن بها وقلنا وني باش ناخذها من l'expression الثانية. donc f de 2 على خاطر 2 appartient à l'intervalle هذه اما 2 n'appartient pas à l'intervalle هذا. donc f de 2 égale نعوض x ب 2 في l'expression هذه هي 2 fois 2 au carré moins 5 fois 2 plus 3 divisé par 4 fois 2 moins 1. 2 moins 1 c'est 1 donc 4 fois 1 هذا يكون باش يعطينا 4. 2 au carré ça fait 4. 4 fois 2 ça fait 8. 5 fois 2 ça fait 10 donc 8 moins 10 ça fait moins 2 moins 2 plus 3 ça fait 1 donc 1 sur 4. نتعداو calcul de limite. نبداو بالكونتينيتي كيما تحب droite ولا gauche كيما يساعدك انت. donc la limite de f de x lorsque x tend vers 2 plus قلنا 2 plus جاي على يمين 2 donc أكبر من 2 في الانترفال 2 plus l'infini معناها باش ناخذو لهنايا الليميت نتاع الفونكسيون هي الفونكسيون الأولى الإكسبرسيون الأولى خاطر 2 قلنا x أكبر من 2. اشنو معناه؟ معناها هي الليميت lorsque x tend vers 2 plus 2 la racine x plus 2 moins 2 divisé par x moins 2. كي باش نعوض بال2 لا ليميت وين ما نكتب ليميت نقعد ديما نكتب فيها x tend vers 2 قلنا donc 2 plus 2 ça fait 4 racine de 4 c'est 2 2 moins 2 ça fait 0 2 moins 2 من l'autre c'est 0 0 sur 0 c'est une forme indéterminée. قلنا اللي عندنا 0 sur 0 c'est une forme indéterminée اللي هي الكار الرابعة في الليميت موجودة في الفيديو الرابع في الكالكول دو ليميت نجم ترجعوا تشوفوها. شنو نتصرفوا لنا عندنا بالضبط عندنا راسين عندنا فونكسيون راديكال فورم انديترميني في عدد مش في البلس لانفيني مش في الموان لانفيني. دونك هنا ديريكتومون كيفاش نخمم اني نضرب ونقسم في الكونجوغي. شنو معناه؟ دونك اكوات égal la limite lorsque x tend vers 2 plus la racine de x plus 2 moins 2 divisé par x moins 2. هذه هي العملية الأصلية متاعنا. باش نضرب ونقسم في الكونجوغي متاع البارتي اللي فيها راسين. دونك racine de x plus 2 moins 2 الكونجوغي متاعها racine de x plus 2 plus 2 divisé par la racine de x plus 2 plus 2. واستانسنا بها يظهر لي كيفاش نضرب ونقسم في الكونجوغي باش تحصل على البرودوي ريماركابل a moins b fois a plus b اللي هي a carré moins b au carré. donc هذه هي ال a وهذه هي ال b. اكوات égal la limite lorsque x tend vers 2 plus racine de x plus 2 au carré هي x plus 2 moins 2 carré معناها moins 4 divisé par x moins 2 fois la racine de x plus 2 plus 2. اكوات égal la limite lorsque x tend vers 2 plus x moins 2 divisé par x moins 2 fois la racine de x plus 2 le tout plus 2. donc x moins 2 divisé par x plus 2 باش تصير simplification باش يقعد لنا 1. نعملو توا الكالكول دو ليميت باش نعوضو بال2 2 plus 2 ça fait 4 racine de 4 c'est 2 donc الكل في الكل اكوات égal à 1 sur 2 plus 2 اللي هي 1 sur 4 و 1 sur 4 اكوات égal هي f de 2. معناها كان تحب لهنايا تنجم تقول انه f est continu à droite en 2. وكونتينيتي à droite ولا à gauche وقتاش نقولوها ولا وقتاش نكتبوها إذا هو سألني على الكونتينيتي à droite وحدها و à gauche وحدها. نشوفو توا الكونتينيتي à gauche. donc العادة باش نكالكولو la limite de f de x lorsque x tend vers 2 moins على يسار 2 يسار 2 معناها أصغر من 2 x tend vers 2 moins باش ناخدو l'expression اللي هي 2x au carré moins 5x plus 3 divisé par 4 fois x moins 1. نعوضو بال2 donc 2 carré ça fait 4 4 fois 2 ça fait 8 لهنايا 5 fois 2 ça fait 10 donc 8 moins 10 ça fait moins 2 moins 2 plus 3 ça fait 1. نفس الشيء لنا 2 fois moins 1 2 moins 1 ça fait 1 1 fois 4 ça fait 4 donc divisé par 4 و 1 sur 4 اكوات égal احنا ديجا خدمناها في الاف دو 2 هذيا اكوات égal هي f de 2. donc في الاخر شنو نقولوا la limite de f de x lorsque x tend vers 2 plus égale la limite de f de x lorsque x tend vers 2 moins الاثنين اكوات égal f de 2 donc f
et continue en 2 tout court. Donc هذا هو شنو معناه continuité à droite continuité à gauche. في les exercices ينجموا يجيبوا لكم des cas de courbe. هذه هي 2 ناخذ هنايا 3 ça dépend الكورب كيش عامل. باش نجي لهنا نعمل 4 par exemple كيما هكا. من الكورب هذه وحدك حتى كي تشوفها هكا بالعين الفونكسيون ني با كونتينيو. دونك الدومين دي كونتينيتي اكوات ايغال. دونك الكورب نجم نصورها من الموان لانفيني حتى كشي للدو من غير ما نهز يدي نعاود في الدو نهز يدي ونعاود نكمل نصور. دونك الدومين دي كونتينيتي تو تير ما عنديش فيها مشكله سوف دو. كي نطلب مني لهنا اف دو دو راني كيف ناخذ الاكس ايغال 2 كي باش نمشي للكورب فما كيش نعمل بروجيكسيون فما بوين لهنا كي نعمل بروجيكسيون باش نلقى 3 فما بوين لهنا كي نعمل بروجيكسيون باش نلقى 4 انا هي اللي باش ناخذها. دونك كان تلاحظوا هنا بالضبط عندك بوين ولينا شو عندك قوس عندك البارونتيز الصغير. شو معناها لي بوين هذه راهي داخله وهذه راهي ماهيش داخله. معناها الفونكسيون توصل لنا ولنا لا. الور اف دو 2 ديريكتومون كوت ايغال 3. دونك شنو ناخذ 3 كان طلب مني لا ليميت دو اف دو اكس lorsque x tend vers 2 plus. شو معناها 2 بلس؟ قلنا الفونكسيون ولا الاكس جايه من 2 على اليمين ما هو هذه 2 ولا دونك هذا 2 بلس. البوين هذه على اليمين 2 هاي ليماج نتاعها وين ماشي. البوين هذه على اليمين 2 هاي ليماج تاعها وين ماشي. دونك عمال نقرب ل 2 من يمينها عمال الليميت وين ماشيه ل 4 دونك يقال 4 ما هياش اف دو 2. دونك لا فونكسيون ني با كونتينيو ا دروات اون 2. كي نشوفوا لا كونتينيتي ا غوش دونك شنو نكالكلو يقول يعطيني لا ليميت دو اف دو اكس lorsque x tend vers 2 moins. دونك باش نمشي ل2 من يسارها هذه قلنا 2 هذا يسار 2 دونك هذا جاي من يسار 2 هذه ليماج نتاعها هذه زاد كيف يسار 2 هذه ليماج نتاعها. دونك من نقرب ل2 من يسارها عمل الليميت وين قاعد يمشي ل 3 دونك هذه يقال 3 اللي هي f de 2. دونك الفونكسيون هذه n'est pas continue en 2. Elle est continue à gauche en 2, n'est pas continue à droite, donc n'est pas continue en 2. Donc هذا شنو فيه الفيديو الثانية في الكونتينيتي. كان تحبوا شوية ريكاب فيسا بعد ما خدمنا الكونتينيتي سور ان انترفال وكيفاش خرجوا دومين دي كونتينيتي دونك في الفيديو اللي قبل هذا شفنا لهنايا الكونتينيتي في بوين دونك قلنا مطالبين باش نكالكلو انو ليميت. دونك قلنا انه فما دو كا فما الكا نتاع فونكسيون يعطيك expression si x différent de x0 ويعطينا f de x0 اكوات ايغال دونك هنا نكالكلو ليميت بركا. واذا كان عطانا كيما الكا الثانيه انه اكبر واصغر اكبر من x0 اصغر من x0 دونك هنا باش نخدم الكونتينيتي اون فا étudier الكونتينيتي ادروات وحدها والكونتينيتي اغوش وحدها. دونك هذا هو شنو يتعلق بالليميت. وريتكم في الاخر بالكليكيه كيفاش اذا كان جاب لنا كا تاع كورب كيما هكا كيفاش نخرجوا الدومين دي كونتينيتي ولا دومين ديفينيسيون كونتينيتي ليميت ا دروات وليميت ا غوش في بوين. دونك هذا هو الكونتينيتي كملت كما هكا. نتلاقى ان شاء الله في الفيديو الجايين اللي ان شاء الله تو باش ندخلوا في الديريفابيليتي.